ايمن في فضيلتك بكتير مبروك على ايدينا بس دي يا فندم الواد بتاعها اهو بقى شوف دلوقتي عايزينها بسكال خلاص كلها عايزينها لحد دلوقتي يشوف لنا العربيه دي اسعارها ايه والدنيا طب هو من عنده ايه يا باشا بيقول ب 2.5 اللي جاي للتاجر طب المحافظه بكام بعد فتح مش هيخسرك ماشي انا ده كل ببلاش يا باشا الله يخليك مش هتخسر هو دي اسعارك خلاص انا في كل يوم حاجه اتعاقد معاكم على عربيات عقد تحتامك انت عايزه والناس اللي احنا في السوق ده تؤمر يا باشا احتامك بره بيبيعوا ب 3 ونص ب 3 ب 10 انا امبارح ده ب 3 ب 10 مش زي ده صراحه مش نظيف قدام نظيف بيستلم امتى بيستلم دلوقتي بيستلم بقى دلوقتي ده فين بالظبط زي ما انت عايز بس خلاص او لو السوق فات هيبقى بتاعك عشان انا ببيع الفرق بتاعتنا خلاص ما كنت 10 عربيات المجلس بتاعنا خلاص العربيه دي تتفرج على 10 عربيات ونفتح البلد معانا على 5 ساعات نص ساعه خلاص حاجه بتقل كده حاجه خدها الصبح 2 ونص فيك ساعتها كل كده صعب الكلمه بتاع الاسعار ايه؟ الكلمه بتاع الاسعار كانت ايه؟ اه والله العظيم